جميل. عاملة ايه؟ دلوقتي انت بتنامي كويس؟ كنت الاول بقى تعبانة؟ ازاي؟ احكيلي ما تتكسفيش. بس المهم ان انت بقيتي كويسة وبقيتي بتنامي حلو، صح؟ وبتاكلي حلو؟ طب كلتي ايه النهارده؟ الله عليكي شطور. طب قولي لي اسمك ايه بقى كده صوت عالي؟ إيلين. ايه الجمال ده؟ انتي في سنة كام؟ جونيور 1. برافو ان شاء الله تبقي اكبر شطورة. عايزة تشتغلي ايه لما تكبري؟ ميك اب ارتست. يا فلوسك اللي ضاعت يا دكتور. طيب ماشي، ربنا يوفقك حبيبتي. المهم ان انت خفيتي. اللي انت عايزاه اعمليه بعد كده. يلا اعملي باي لبابي.